Bonjour les amis, نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غادي نكملوا على لو شوا دو فينانسمون، غادي نشوفوا اكزرسيس كونسيرنون الديكيسمون افيكتيف ديال الكريدي باي او ديال لامبرانت. نشوفوا كاد ديال ليكزامبل ونخدموا عليه ونعرفوا كيفاش غادي نصايبوا داكشي. هنا عندي اكزام ديال 2016-2017 راه هو اللي باقي مكملين عليه، سيشن نورمال. واللي متبع معايا لي فيديو راه ديجا كنا خدمنا فيه كيسيون الاولى والكيسيون الثانيه والكيسيون الثالثه وديتيرمينا لافان ولي بي و اكسيتيرا، وشفنا حتى طابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت. دابا في هذا الفيديو غادي نشوفوا لا كيسيون 5 اللي هي le mode de financement optera la société pour l'investissement des matériels en se basant sur la méthode de décaissement effectif actualisée à 10%. Donc حنايا غادي نختاروا شنو هو pour ديك لا سوسيتي، شنو اللي مناسب ليها، واش مناسب ليها لومبرانت ولا مناسب ليها الكريدي باي. غادي نرجعوا ونقراو لي زانفورماسيون اللي كي كونسيرن الفينانسمون، شو د فينانسمون، ونشوفوا فين لا سوسيتي عندها مشكل، فين هي متردده باش تختار واش لومبرانت اولا الكريدي باي. نرجعوا نقراو هنايا بالنسبه هادشي ديسيزيون دانفستيسمون. حنا بغينا دابا كنهضروا على ديسيزيون دو فينانسمون. هاد ديسيزيون دو فينانسمون نقراو بشويه علينا ونشوفوا شنو هما لي زيموبيليزاسيون اللي ديك لا سوسيتي ايزيت انتر الكريدي باي اولا لومبرانت، وحنا الدور ديالنا اننا نختاروا شنو اللي مناسب ليها. نمشيو نقراو le terrain et les constructions seront financés à hauteur de 90% par un crédit d'investissement remboursé par le procédé des annuités constantes sur une durée de 5 ans dans un an de différé global, et que le taux d'intérêt retenu est de 10%. غادي نسول راسي واحد لا كيسيون، واش هاد التيران و كونستركسيون اللي هما غيتفينانساو ليا بالكريدي دانفستيسمون، واش قالوا لي هنايا راه ديك لا سوسيتي ايزيت انتر لومبرانت اولا الكريدي باي اولا شي حاجه بحال هكا؟ لا، هنا هما قالوا لك نيشان هذيك لا سوسيتي راه داك التيران والكونستركسيون غادي تفينانسيهم ب 80% بالكريدي دانفستيسمون. عطاك دي زانفورماسيون على داك لومبرانت. صافي هنا صافي خدات لا سوسيتي واخده القرار ديالها، ما محتاجاكش انت ولا انت باش تقولي ليها شنو تختار، واش الكريدي باي ولا لومبرانت. هنا صافي كتقول بغات تقول لينا انا داك التيران والكونستركسيون انا صافي قررت انني فينانسي ب 80%، يعني ما غاديش نحتاج ندير لي ديكيسمون افيكتيف. غادي نمشي نكمل لي زانفورماسيون ديالي. À propos des trois différents types de matériel, leur coût de l'investissement sera financé à hauteur de 250 KTH par ressources propres et le reste par recours à l'endettement. La mise en place de ce financement se ferait début 2017. Les gérants hésitent entre. وقراو معايا هاد الجمله مزيان. قالك à propos ديال les trois différents types، عندي matériel transport، matériel outillage وشنو اخر matériel de bureau. هاد les trois بالنسبه لهاد les trois matériel غادي تفينانسي ليا هاد les trois matériel. le coût de l'investissement هذاك le coût ديال هادوك les trois matériel قلنا غتفينانسي ليا واحد لابارتي اللي هي 250 KTH بروسورس بروب، يعني من جيبها، et le reste par recours à l'endettement، والكماله غادي تمشي تسلف. La mise en place de ces financements se ferait début ديال 2017. Le gérant hésite entre. دابا هو شنو قال لك؟ ديك الكماله ديال الفلوس هذاك لو جيرون متردد ما بين واش يكمل دوك الفلوس ديال الخلاص ديال ديك لي 3 ماتيريال بلومبرانت او اللي يكملهم بكونطرا دو كريدي باي. يعني هنايا انني كنعرف راسي، عرفت شكون هما لي ماتيريال وعرفت شكون هما لي زيموبيليزاسيون اللي ديك لا سوسيتي متردده انها واش دير لومبرانت ولا كريدي باي، حيت هما هادوك اللي انا كندير لهم ديكيسمون افيكتيف.
يجي شي واحد مثلا يقول لي وعلاش ما نديرش الديكيسمون افيكتيف ديال التيران كونستركسيون كما قريت عليكم قبل. التيران كونستركسيون لا سوسيتي ما محتاجاناش فاننا نقروا. كتقول لنا انها ديجا هي قرات وقالت بلي 80% غادي تكريدي تمشي دير واحد لومبرانت. يعني حنا ما سوقناش في هذوك اللي هي صافي خدات واحد لا ديسيزيون فيهم. حنا الدور ديالنا كنشوفوا هذوك اللي هذوك اللي هي متردده ما بين لومبرانت ولا الكريدي باي. هذه كنهضر على الديكيسمون افيكتيف. دابا هذه هي لا لوجيك اللي كنفكر بها والبرانسيپ اللي كنفكر به باش نخدم الديكيسمون افيكتيف. حيت هنايا في لا كيسيون شنو قالوا لي pour quel mode de financement optera la société pour l'investissement des matériels. هنا راه حدا ديال l'investissement des matériels ولكن انا كنهضر بلو كا جينيرال اللي الا عطاكم في هاد لا كيسيون ما حدوش ليكم. حدو قالك صايب ديال ديكيسمون افيكتيف دي زيموبيليزاسيون. ما حددتش لك شمن ماتيريال اولا شمن كونستركسيون ولا تيران ولا شي حاجه اللي دير لها ديكيسمون افيكتيف. انت غتبقى دايخ. دونك باش ما تبقاش دايخ هادو هما لي كيسيون اللي كتقول كتسول راسك انت كتقرا في لي انفورماسيون كي كونسيرن شوا د فينانسمون. غتسول راسك غادي تقول واش هذاك تيران كونستركسيون واش باقي سوسيتي ما عارفه شنو دير ولا صافي خدات اون ديسيزيون. الا كانت خدات واحد لا ديسيزيون صافي انا ما عندي ما ندير بيه. صافي نقص عليا الخدمه سهل عليا الخدمه ما نديرش لي ديكيسمون افيكتيف. وكنمشي نكمل كنشوف الا كان شي ايموبيليزاسيون ماتيريال ولا شي 3 ماتيريال ولا شي حاجه قالوا لي ديك لا سوسيتي ايزيت انتر كذا وكذا. دونك هذيك كذا وكذا راه انا خاصني نقرر في بلاصه لا سوسيتي ونقول لها وندير واحد ليتود يعني اللي هي الديكيسمون افيكتيف ديال لومبرانت والديكيسمون افيكتيف ديال الكريدي باي ونشوف شنو اللي مناسب لا سوسيتي ونقول لها ها اللي مناسب لك وها اللي غادي ديري. نكملوا ونمشيو حنا دابا نشوف نديروا هذيك ليتود. عندي امبرانت عندي عاطيني لي انفورماسيون ديال لومبرانت اللي نخدم بهم. عندي دي انفورماسيون ديال الكريدي باي. غادي نمشي اول حاجه نديرو ديال لومبرانت. هادشي هذا الكوريي جي ديجا راه عندكم في لي فيديو اللي قبل ديجا خدمناه وشرحناه. ديكيسمون افيكتيف بور لي 3 ماتيريال. دابا نبداو بديكيسمون افيكتيف دو لومبرانت كيما شرحت لكم في الفيديو اللي قبل. غنخلي لكم اللي هنايا في الفوق. كيما شرحت لكم الطابلو كيكون بحال هكا ما كيكون عندي لا ديبي لا فان نيشان. كنجي كنطراسي الطابلو ديالي carte les années, versement réalisé, économie d'IS de frais de dossier, économie d'IS d'intérêt, économie d'IS sur amortissement du matériel, décaissement effectif. هنا شمن matériel هنا عندي du matériel pour les 3 matériels. amortissement du matériel انا درت du matériel اما هي راه عندي 3 matériel. عندي matériel de transport و matériel de bureau matériel outillage. هادوك 3 اللي انا غندير ليهم décaissement effectif ديالهم. غادي نمشي لي زاني. نبداو بلي زاني باش نعرف باش غادي نبدا خاصني نعرف هذيك لي موبيليزاسيون وقتاش شريتها. غادي نرجع لي انفورماسيون ديالي ونشوف هذيك لي موبيليز هاد لي ماتيريال وقتاش شريتهم. هاد لي ماتيريال شريتهم في ديبي ديال 2017. دونك نبدا بديبي 2017. شي كاع حكم ما حددش ليا واش الديبي ولا فان قال لي غير 2017 راه كنعرف راسي كما قلت لكم. كنعرف راسي راه لي زيموبيليزاسيون كيتشراو في الديبي. دونك هنا قلت لكم ديما كنبداو بالديبي عاد كنديرو الفان. دونك ديبي 2017 فان 2017 2018 2019 حنا غاديين نشوفوا هاد لي زاني. عاد نشوف ما كاينش واحد ما يمكنليش نقول لكم راه غتحبسوا في 5 سنين ولا 6 سنين على حساب هاد لي زانويتي اللي غادي نحطوه هنايا. دابا نشوفوا من بعد نوريكم. نتوما حدكم دابا كتخدموا نتوما كديروا ديبي 2017 فان 2017 وهاد لي زاني كتخليوهم خاويين حتى من بعد. عاد نقول لكم كيفاش غادي نعمروهم. نمشيو للفيرسمون رياليزي. نمشيو للفيرسمون رياليزي. هنا شنو قلت لكم سبق لي قلت لكم الفيديو اللي قبل اللي على الديكيسمون افيكتيف ديال لومبرانت. قلت لكم كاينين دي ريلاسيون اللي حنا كنجيو كنطبقوهم ما كيحتاجوش منا واحد التفكير. هنا لا ريلاسيون اش كتقول لي في فيرسمون رياليزي ديال لومبرانت كنديرو في الديبي ديال لاني لوطو فينانسمون بلس فري دو دوسي. نمشي نقلب على لوطو فينانسمون. غادي نمشي لي زانفورماسيون. عندي هنايا قالوا لي هاد لي 3 ماتيريال غادي نفينانسيوهم بجيبنا باغ ريسورس بروب يعني فلوس اللي عندنا
250 كDH. يعني هذه هي لوطو فينانسمون ديالي، هي 250. نمشيو نقلبوا على لي فري دوسي ديال لومبرانت. ها هو لي زانفورماسيون على لومبرانت، نشوف واش قال لي دي زانفورماسيون على لي فري دوسي. هنقرا هنا، عطيني ديوري لو طون رامبورسمون القى كوميسيون ريلاتيف à la formalisation des contrats de garantie sont de 34 DH. هاد لي كوميسيون relative à la formalisation des contrats de garantie راهو ماشي هنا تقراو غارانتي تقولوا غارانتي تمشي معاكم كريدي باي، هنا راه غير كوميسيون سيرفيس بانكير. يعني راهو هما دي فري دو دوسيي، لي فري دامبرانت، او راه هاد المصطلحات اللي قلت لكم راه تقدروا يتحطوا لكم، سواء يقول لك كوميسيون، سواء فري دوسيي، سواء فري سيرفيس بانكير. يعني هادشي كامل كيدخلوا مع لي فري دامبرانت. دونك عاطيني لي فري دامبرانت مزيان، يعني الفيرسمون رياليزي ندير 250 كDH ونزيد عليه 30 كDH. غادي نهبط ندير هادشي هذا اللي كنقول 250 نزيد على 30 ها هي 280. نمشي ليكونومي دياس كما قلت لكم في ديبي داني ما كندير والو، 000. ديكيسمون افيكتيف قلت لكم فيرسمون رياليزي ناقص ليكونومي دياس دي فري دوسي ناقص ليكونومي دياس دانتيغي ناقص ليكونومي دياس سور امورتيسمون دو ماتيريال تعطيني ديكيسمون افيكتيف. دونك تعطيني 280 تبقى 280 ناقص 0 ناقص 0 ناقص 0 هي 280. نمشيو دابا لفان 2017، نحطو لفان 2017 ونمشيو لفيرسمون رياليزي. هنا اللي تفرج في الفيديو راه غادي يعرفني قلت لكم كنحطو لي زانويتي، وقلت لكم دوك لي زانويتي كنمشيو ناخذوهم من طابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت. نرجعو لطابلو دو رامبورسمون ديال لي زامبرانت. ها هو طابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت. هذه هي الكيسيون الثالثه اللي كانت عندي، قالوا لي ديري طابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت. في الطابلو ديال لي دو رامبورسمون دي زامبرانت درت لا باقيين عاقلين معايا بور لو تيران اي لي كونستركسيون، حيت تيران و كونستركسيون حتى هو كنت خديتو بلومبرانت. دونك اي حاجه عندي في التمرين خديتها بلومبرانت كنت درت ليها لومبورسمون دي زامبرانت. مشيت درت تيران كونستركسيون درت ليه طابلو، و pour les trois différents types de matériel حتى هو درت ليه طابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت. هادشي راه ديجا كنت شرحته في الفيديو اللي قبل، هنخليه كيف العاده اللين ديالو هنايا باش ما تدوخوش وتقولوا هادشي من خدمنا. هادشي راه ديجا خدمناه بالنسبه للناس اللي جداد، هادشي ديجا درتو في الفيديو اللي قبل وشرحت ليهم رامبورسمون دي زامبرانت. وكما عقلتو هنايا درنا لي طابلو ديال دوك لي زيموبيليزاسيون اللي درنا ليهم لومبرانت، درنا ليهم طابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت. مزيان، انا باغا لي زانويتي وكنخدم في ديكيسمون افيكتيف ديال لومبرانت ديال هادوك لي 3 ماتيريال، وباغا لي زانويتي ديال دوك لي 3 ماتيريال. يعني فين هو الطابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت اللي غنمشي نجبد منه دوك لي زانويتي؟ هو هذا اللي درت بوغ لي 3 ديفيرون تيب دي ماتيريال. كنت درت واحد طابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت اللي هو هذا. يعني من هاد الطابلو غادي نمشي نهز لي زانويتي ندير ليهم كوبي كولي. ها هما لي زانويتي ديالي 120 495 465 435 405. غادي نجي وغادي نحطهم هنايا، نحطهم كما قلت لكم تحت من الديبي ديال لاني. بالنسبه للفيرسمون رياليزي هنا كنحط لي زانويتي ديالي منين جبتهم من هاد الطابلو هذا ديال طابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت اللي هما هادو. هادو 120 495 465 435 405. غنشدهم وغندير ليهم كوبي كولي. هنا 120 495 465 65 435 405. غير شديتهم درت ليهم كوبي كولي. هادشي اللي قلت لكم الفيديو اللي قبل، قلت لكم هنا في الديبي ديال لاني كنحطوا لوطو فينانسمون وكنزيدوا عليها لي فري دوسي الا عندنا، ولا عندنا حتى لوطو فينانسمون الا كانت عندنا. مثلا كون كانوا هاد لي 3 ماتيريال قالوا لي لا توتاليتي ديال داك لا فالور دوريجين ديالهم شحال شريتهم كامله درتها بلومبرانت. دونك راه هنايا لوطو فينانسمون يكون زيرو.
مي هنا ما قالوش لينا لا توتاليتي، قال لي واحد بورسنتاج اشوف بلوطو فينانسمون، دونك ندير لوطو فينانسمون بلس لي فري دوسي. كون ما كانش عندي لوطو فينانسمون ماشي نبقى نحمق راسي نقول لا راه خاص يكون عندي لوطو فينانسمون باش نحطها هنايا فيرسمون رياليزي، راه ماشي زعما توجور غتكون عندي ديك لوطو فينانسمون، راه على حساب لي زانفورماسيون، كانت عندي نديرها ما كانش عندي راه نحط زيرو. وهنا قلت لكم كنحطوا لي زانويتي، وكما درت لكم اونتر بارونتيز اللي رجع الفيديو شاف لي غولاسيون كنرجعوا للطابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت، وكنمشي نقلب على لي زانويتي دوك ديال لي 3 ماتيريال اللي انا باغا ندير ليهم ديكيسمون ايفيكتيف. وكما رجع نقول لكم كاين اللي غيمشي ياخذ لي زانويتي ديال تيران و كونستركسيون، لا انا ما يمكنليش ناخذ لي زانويتي ديال تيران و كونستركسيون ونجي نحطهم في الطابلو ديال ديكيسمون ايفيكتيف ديال لومبرانت ديال واحد لي 3 ماتيريال، راه دوك لي 3 ماتيريال عندهم لي زانويتي ديالهم، دونك انا خاصني نقلب على لي زانويتي ديال دوك 3 ماتيريال اللي انا ديجا كنت حسبتهم، واللي هو هاد الطابلو هذا، واللي هما هاد الطابلو هذا وهما هاد لي زانويتي. ماشي تنمشي كناخذ نابورت كيل انويتي نمشي نقلب عليهم، لا كناخذ لي زانويتي اللي كي كونسيرن هادوك لي ماتيريال، دوك لي 3 ماتيريال اللي انا باغا ندير ليهم ديكيسمون ايفيكتيف، وديك لا سوسيتي اللي باغا تعرف باش من مود دو فينانسمون باغا تختار. وهذا الشيء اللي اون فوا كنحط لي زانويتي ديالي كنمشي كنكمل لي زاني ديالي. داكشي علاش قلت لكم هنايا ما تتعمروش لي زاني حتى تنديروا الفيرسمون رياليزي نحطوا هاد لي زانويتي عاد كنبدا نحط في لي زاني، تنجي هنا ندير فان 2017 2018 نبقى غادا عادي كنزيد بواحد 2019 2020 2021 انا كملت لي زاني حطيت الفيرسمون رياليزي. نمشي دابا ليكونومي ديال لي فري دوسي كيما قلت لكم في الديبي ديال لاني باش تكونش عندي ايكونومي دياس، ديما لي زيكونومي دياس يكونوا حتى الفان داني. واخا نمشيو دابا لا غولاسيون اش كتقول ليا غنشد لي فري دوسي ونقسمها على لا دوغي دامورتيسمون باش نلقى لامورتيسمون ديال لي فري دوسي. هنا ايكونومي دياس دامورتيسمون ديال فري دوسي، دامورتيسمون دو فري دوسي ونضربها في 30% باش نلقى ليكونومي دياس. نفس نجي نطبق القاعده، نمشي لي زانفورماسيون ديالي ونشوف هاد لي فري دوسي واش قال ليا وقتاش قال لي عليهم لامورتيسمون وقتاش غادي ندير لهم لامورتيسمون. هنا قال لي كوميسيون ريلاتيف على فورماليزاسيون دي كونطرا غارانتي 134 دي اش. ملي ما قال لي والو دونك كنعرف راسي راه غير عام اللي عندي لا دوغي دامورتيسمون غير عام. مثلا كون قال لي كوميسيون ريلاتيف على فورماليزاسيون دي كونطرا دو غارانتي 134 دي اش والامورتيسمون ديالها واللي امورتي سور 2 ans ديك الساعات راه لا دوغي دامورتيسمون تكون عندي 2. كون قال لي 3 راه تكون 3 اكسيتيرا. نرجعو دابا ليكزارسيس، غنمشي للفان ديال لاني، غناخذ ليكونومي دياس ناخذ المونطون ديال فري دوسي اللي هو 30، ها هو غناخذو 30 وغادي نقسمها على شنو؟ غنقسمها على لا دوغي دامورتيسمون. تماك في ليكزارسيس ما قال لي والو دونك راه غير على عام. تعطيني ونضربها نضربها ب 30% حيت انا باغا ليكونومي ديال لامورتيسمون دي فري دوسي وتعطيني هي 9. كون مثلا قال لي هاد لي فري دوسي هاد 30 4 دي اش ديال لي فري دوسي الى امورتي سور 3 ans غنحط هنا 9 نجي نعاود نحط هنا 9 وهنا نعاود نجي نحط هنا 9 وهاني عندي العام الاول الثاني الثالث. ها انا درت ليهم لامورتيسمون المده ديال 3 سنين وانا تنحسب بنفس القاعده اللي قلت لكم. غنشد الفري دوسي نقسمو على لا دوغي دامورتيسمون. مثلا هنا كون قال لي 3 راه ندير 3. واش فهمتوني؟ دابا انا عطيتكم غير اكزامبل وصافي. كون قال لي 4 اللي امورتي سور 4 نعاود هذاك المونطون اللي خرج ليا هنايا ندير 30 ونقسمها على 4 والمونطون اللي خرج ليا هنا
نعاود نحطو المده ديال 4 سنين، العام الاول الثاني الثالث الرابع. نزيد نعطيكم مثال اخر باش نساليو مع هذا الموضوع باش ما تغلطوش فيه. كون قال لي هاد لي فري دوسي، هاد الكوميسيون ديال 30 كاب دي اش اللي امورتي سور 5 شنو غادي ندير؟ ندير 30 نقسموها على 5 ونضربوها في 30%، مثلا نقولوا غير مثال خرجت 9، غادي نحطها هذيك 9 لمده ديال 5 سنين. علاش؟ حيت هو في ليكزامبل عطيني الى امورتي سور 5، دونك لها العام الاول الثاني الثالث الرابع، نجي ونحط الخامس. مي حنايا في ليكزارسيس قالوا لينا غير على عام، لا دوري دامورتيسمون غير عام. ساليت مع ليكونومي ديال دامورتيسمون ديال فري دوسي. نمشي ليكونومي ديال لانتيغي. في لانتيغي شنو هي القاعده؟ اش كتقول لي القاعده؟ غنشد المونطون ديال لانتيغي ونضربو في 30%. وقلت لكم ديك لي زانتيغي ملي كنمشيو نجبدوهم كنمشيو للطابلو دو رومبورسمون ديال لونبرانت. وبما انني هنا تنخدم على الديكيسمون ايفيكتيف ديال دوك لي 3 ماتيريال اوتياج، ماتيريال دو بيرو، ماتيريال دو ترونسبور، يعني غنمشي للطابلو دو رومبورسمون ديال هاد لي 3 ماتيريال. نرجع لا كيسيون اللي قبل ونمشي نشوف الطابلو ديالي فين هو. ها هو بور لي 3 ديفيرون تيب دو ماتيريال، ها هو الطابلو دو رومبورسمون دي زامبرانت. نمشي لي زانتيغي، هما لي زانتيغي، دونك كنشد هاد لي زانتيغي كاملين اللي عندي ونضربهم في 30% ونحطهم هنايا. ها هي ايكونومي ديال لي زانتيغي. راه شديت غير هذاك لي زانتيغي اللي وريتكم، 120 ضربتها 30% حطيتها، 120 ضربتها 30% حطيتها، 90 ضربتها 30%، 60 ضربتها 30%، 30 ضربتها 30%، وجيت حطيتهم هنايا كما كتشوف. نمشيو دابا ليكونومي ديال سور امورتيسمون دو ماتيريال. هنايا شنو القاعده؟ راه كما شفتوا راهي تنطبق القواعد وصافي. هنا القاعده كتقول لي غادي نمشي نقلب في بروميير كيسيون اللي هي في طابلو دامورتيسمون، نقلب على دوك لي 3 ماتيريال، نقلب على لي زامورتيسمون ديال دوك لي 3 ماتيريال في الطابلو ونضربها في 30%. انا نرجع بروميير كيسيون ديالي اللي خدمت فيها طابلو دامورتيسمون جلوبال، ها هو tableau représentatif de toutes les dotations aux amortissements. ونقلب على دوك لي 3 ماتيريال. ها لي 3 ماتيريال، ماتيريال اوتياج، ماتيريال ترونسبور، ماتيريال دو بيرو. ها لي زامورتيسمون ديالهم، ها هما لي زامورتيسمون ديالهم، ها هما قدامي. دونك كنشد هاد لي زامورتيسمون نضربهم في 30%. كاين بعدا اللي غادي يقول لي ايوا نشد لامورتيسمون ديال كونستركسيون نضربها في 30%. غنقول ليه لا، راه نفس البرانسيپ. انا تنخدم على طابلو ديال ديكيسمون ايفيكتيف ديال واحد لي 3 ماتيريال، وهما اللي لا سوسيتي اللي مترضى ما عرفاش واش فينانسيهم بالكريدي باي او لومبرانت، يعني راه ما يمكنليش غنمشي ناخذ ليهم لامورتيسمون ديال الكونستركسيون اللي ديال ما نعرفاش. فهمتي؟ تنحترم داكشي اللي انا باغا طابلو ديكيسمون ايفيكتيف ديال لي 3 ماتيريال، دونك كنمشي ناخذ لامورتيسمون ديال دوك لي 3 ماتيريال. وها هي لامورتيسمون ديال دوك لي 3 ماتيريال هما هادو كما كتشوفوا. يعني في 2017 لامورتيسمون ديال ماتيريال اوتياج هي 100، ماتيريال ترونسبور هي 200، ماتيريال دو بيرو هي 100. غنجمع هاد لي دوطاسيون بثلاثه ونضربهم في 30%، حيت هنا عندي 3 ديال لي ماتيريال، دونك كنجمع لي دوطاسيون ديالهم في 2017 ونضربها في 30. 100 زائد 200 300، زيد عليها 100 هي 400، دونك 400 نضربها في 30%، نمشي نحطها في الطابلو ديال نمشي نحطها في الطابلو ديال ديكيسمون effectif ديال لومبرانت. ها هي 400 في 30% هي 120 في 2017. نمشيو دابا لاني 2018. شحال تكون عندي ايكونومي ديال سور امورتيسمون دو ماتيريال. نرجع للطابلو دامورتيسمون ديالي، ها هو طابلو دامورتيسمون. نمشي ل 2018
نمشي لهادوك لي 3 ماتيريال ها هما، نجمع المونطون ديالهم ونضربو في 30%. 100 زائد 120 320، نزيد عليها 60 ونضربها في 30% ونحطها في فان 2018. 84. ونكمل عاوتاني بالنسبه 2019 20 21 نفس البرانسيپ. نمشيو لديكيسمون افيكتيف كما قلت لكم كنطبقوا القاعده فيرسمون رياليزي ناقص ليكونومي دياس ناقص ليكونومي دياس دانتيغي ناقص ليكونومي دياس ديال لامورتيسمون ديال الماتيريال تعطيني ديكيسمون افيكتيف. انا غادا كنكمل 120 نقص لنا 9 نقص لنا 36 نقص لنا 120 405 نقص لنا 9 نقص لنا 54 تعطيني 348. المهم راه غير حساب غير كالكولاتريس اللي كتخدم وصافي. ما كنكونش هنايا باقي ما كنكون ساليت هنايا لقيت ديكيسمون افيكتيف مي تنقلب على ديكيسمون افيكتيف اكطواليزي. هاد ديكيسمون افيكتيف اكطواليزي هو اللي تنخدموا به، هو اللي كيمكن لينا نقارنوا ما بين ديكيسمون افيكتيف ديال لومبرانت وديال الكريدي باي ونشوفوا اللي صغير فيهم هو اللي كناخذوا. دونك اوني اوبليجي انني اكطواليزيو هاد ديكيسمون افيكتيف باش نعرف راسي شنو غادي ناخذ شنو غادي نختار. وهذا ما كنتش شرحته لكم في الفيديو اللي قبل ديال باش كنشرح ديكيسمون افيكتيف ديال لومبرانت. هنا بحيث بغيت نخدم شي اكزرسيس باش نعرفوا نخدموه في اكزامبل ديريكتومون. هنا بغينا ناكطواليزيو هاد ديكيسمون افيكتيف لاينا ناكطواليزيو هاد الشيء هاد ناقص 45 375 بغينا ناكطواليزيوهم للديبي ديال لاني. هاد ديبي ديال لاني دونك هادي ما تنديرش لها لاكطواليزاسيون، هادي ديما اللي في الديبي ما تنديرش لها لاكطواليزاسيون. كنشد 280 ها هي 280 تنقص منها 45. هنا على حسب السين اللي عندي، كان عندي نيجاتيف كندير نيجاتيف، كان عندي بوزيتيف كندير بوزيتيف. كنقص 45 وكان هاد 45 تندير لها لاكطواليزاسيون يعني كنضربها في 1 زائد لو طو داكطواليزاسيون على بيسانس موان 1 حيت هنا عندي ما بين الديبي والفا عندي غير واحد. وهنا عاوتاني تندير زائد 375 وناكطواليزيها 375 ضربها في 1 زائد 11% على بيسانس. انا ما عنديش 11% بلوتو عندي لو طو داكطواليزاسيون هو 10%. نرجع نتاكدوا عندي هنايا في اكزرسيس تنخدموا بلو طو داكطواليزاسيون اللي عاطينا اون سو بازون سور لا ميثود ديكيسمون افيكتيف اكطواليزي ا 10%. يعني لو طو داكطواليزاسيون هو 10%. يعني غادي ندير ناقص 45 ضربها في 1 زائد 10% على بيسانس موان 1 ونكمل عاوتاني 375 ضربها في 1 زائد 10% اللي هي طو داكطواليزاسيون على بيسانس موان 2. عندي هنايا ما بين 280 و 375 على ندير ناقص 2 عاوتاني 376 كما العاده نضربها في 1 زائد 10% على بيسانس موان 3 موان 4 موان 5 حتى تنكمل كلشي ونشوف شحال تخرج لي هاد ديكيسمون افيكتيف غتعطيني 1292. هنا راه غير حساب غير كنشد اون فوا كنشد هذه كنزيدها ولا كنقصها على حساب لي سين اللي عندنا هنايا وكنضربها في لو طو داكطواليزاسيون اللي هو كندير اونتر بارونتيز 1 زائد داك لو طو داكطواليزاسيون اللي كيكون عندي في ليكزارسيس على حساب لي زانفورماسيون وكندير على بيسانس موان ان وديك ان تنبقى ندير هنا 1 2 3 4 5 6 تنكمل الطابلو ديالي وكندير ايغال وكنلقى الريزولطا ديال ديكيسمون افيكتيف اكطواليزي. دابا حنا خدمنا ديكيسمون افيكتيف ديال لومبران وسالينا لا باقي ما سالينا خاصنا نكملو نشوفو حتى ديال الكريدي باي حيت هذيك لا سوسيتي الا بقيتو عاقلين في لي زانفورماسيون شنو قالوا لينا il hésite entre l'emprunt والكريدي باي. انا درت لي لومبران ماشي دابا الكريدي باي. نمشيو للكريدي باي ونشوفو لي زانفورماسيون اللي عندنا اش كيقولوا لينا.
Durée du contrat 3 ans. Versement au début de chaque année de 3 redevances. Versement d'un dépôt de garantie. Option de rachat. كما شرحت لكم سبق لي شرحت لكم دي كيسيون افيكتيف ديال الكريدي باي قلت لكم ما بين لي زانفورماسيون اللي كنحتاجو في الكريدي باي شنو هما لا دوره دو كونطرا ها هو عاطينها ليا 3 ans كنشوف اهم حاجه واش ديبي دو بيريود ولا فان دو بيريود باش نعرف باش نفوكاليزي راسي اين طابلو غادي ندير من دوك لي ريلاسيون اللي قلت لكم قبل. هنا قال لي فيرسمون اون ديبي يعني تنفيرسي ليه في الديبي دو شاك اني يعني هنا تنخدم بلا ميثود ديال ديبي دو بيريود ماشي الفان دو بيريود. يعني داك السيد باش نمشي ندير عنده الكريدي باي غيقول لي راه غادي تفيرسي لي داك لي ريدوفونس داك لي لوايي في البدايه ديال العام اخويا ما تخلينيش الاخر ديال العام في البدايه ديال العام غادي تخلص ليا اللوايي ديالي وهادشي راه سبق ليا شرحته في الفيديو اللي قبل. دونك هاني عرفت دابا شاك في الديبي دو شاك اني يعني نخدم بالديبي دو بيريود نمشي نعرف لو مونطون ديال داك الغودوفونس يعني دوك لي لوايي اللي غنبقى نحط نفيرسي كل عام. عندي 700 كات دي اش نمشي نشوف لا غارانتي شحال عندي 150 كات دي اش ريكوبيرابل اون فان دو كونطرا داكشي علاش حتى الاخر ديال العام وتنقصوها هادشي سبق لي وهضرت عليه. نمشيو نشوفو شحال الغاشا وشحال لا دوغي دامورتيسمون ديال ديك الغاشا. الغاشا عندي 100 كات دي اش où ceci sera exercé et ce montant à marcher en totalité l'année suivante. يعني هاد الغاشا كيقولوا لينا راه غادي تامورسا في العام الجاي. ديما قلت لكم الغاشا اصلا تنديروا لها لامورتيسمون حتى العام الجاي. ها هي في العام الجاي ولكن شحال من عام قالوا لي غير عام. كون قالوا لي مثلا الى امورتي دو 2 ans ولا امورتي سور 3 ans نديرها 3 سنين ولا 4 سنين على حسب هما شنو عاطينا. مي هنا قال لك اون توتاليتي لاني سويفونت يعني عندي غير عام. نمشي جمعت كاع لي زانفورماسيون اللي خاصيني نمشي نخدم دابا نمشي نطبق القواعد. غنحط هنايا لي زاني غنحط لي زاني ديالي كما قلت لكم هاد لي 3 ماتيريال شريتهم في 2017 دونك غنبدا بديبي ديال 2017 فان 2017 وهنا هاد لي زاني تنخليهم من بعد عاد ترجع نعمرهم باش ما بقاش تالفه. نجي هنا الفيرسمون رياليزي نشوف نتفكر شنو هما القاعده اللي قالوا لي في الديكيسمون افيكتيف ديال الكريدي باي الا كان عندي ديبي دو بيريود. ومن داكشي اللي فهمت انا شنو خاصني ندير من داكشي اللي فهمت باللي داك السيد قال لي انا غادي تخلصني في البدايه ديال العام سي بون وغادي نخلص واحد الغارانتي. انا غنكريدي واحد دوك لي 3 ماتيريال بكونطرا دو كريدي باي. دونك في الاول نحط واحد الغارانتي ديك الغارانتي القيمه ديالها 150 وفي البدايه ديال العام داك السيد قال لي تعطيني واحد الغودوفونس كريدي باي اللي القيمه ديالهم 700 يعني كل عام في البدايه ديال العام تعطيني 700. ها هي نعطيه 700 ما عنديش مشكل. ها هي نعطيه 700 تعطيني هي 850. الشاري كان بحال هكا تبقاو تهضروا مع راسكم بحال هكا بقاو تخدموا زعما تخدموا اي اكزرسيس ولا اي اكزام عندكم باش ما تبقاوش غير كتحفظوا في لي غلاسون غير هكا مي تفهموهم وتبقاو تناقشوا مع راسكم كيفاش البلان. نمشي لفان 2017 غادي نحط ليه قال لي داك السيد كل عام تعطيني واحد الغودوفونس كريدي باي اللي هي القيمه ديالها 700 ولكن راه غير المده ديال 3 سنين غتبقى تعطيني ديك 700 غير 3 سنين. دونك غنجي نحط 700 دابا انا حطيت ليه 3 ديال 700 وات اللي قال لي 700 وفي اخر عام شنو غادي ندير؟ اخر عام غادي نشري دوك لي 3 ماتيريال وغادي نرجع الغارانتي ديالي يعني تكون عندي اوبسيون دراجه وغادي ريكوبيري ديك لا غارانتي ديالي. يعني في الاخر ديال العام في 2019 غادي ندير اوبسيون دراجه اللي هي 100 وغادي نقص منها الغارانتي اللي هي 150 تعطيني ناقص 50. ونجي هنايا كما قلت لكم هنا راه تخليوهم خاويين حتى تشوفوا حتى تعمروا هاد الفيرسمون رياليزي. نحط الفان 2017 2018 2019 ونحبس. تقولوا لي
باش عرفتي راسك كتحطي هنايا في العام الاخر، ولا علاش ما زدتيش هنا 700 وحتى 2020 عاد حطيتي هدا 100 ناقص 150. هو في ليكزارسيس في لي زانفورماسيون شنو قال لي ديك الكونطرا ديك الكونطرا ديال كريدي باي شحال عندي المده ديال دوك لا ريديفونس دي كريدي باي 3 ans. اللي ما بانتش لي انا نرجع باش تكون الامور واضحه. هنا قالوا لي دوغي دو كونطرا 3 ans ياك متفقين معايا. هنا المده ديال الكونطرا 3 ans يعني المده ديال ديك 3 سنين غادي نبقى نحط ليه ديك 700. انا كاري من عنده كل عام في البدايه ديال العام نحط 700. هاني حطيتها 3 سنين، ولكن هنايا في 3 سنين هادي راه هنا ايفيكتيفمون راه ما عنديش 3 سنين. هنا الديبي والفان عندي عام، دونك ها عام ثاني ها العام الثالث. دابا هاد العام الثالث في 2019 راه هو الاخر ديال الكونطرا ديالي. كاين اللي يقول لي هو الاخر ديال الكونطرا ديالي هو 2018. هنا راه اخر عام انا حطيت ديك 700. علاش كتقولي لي نتيا 2019؟ هنا الا رديتو البال راه متفقين معاك الاخر ديال الكونطرا ديالي هو 700 هو 2018 هو اخر عام حطيت فيه ديك 700. ولكن الدوغي د الكونطرا ديالي هي 3 ans. وهنايا الا لاحظتوا معايا فين الناس كمل عندي ديك 3 سنين. واش كمل في 2018؟ لا، هنا راه يلاه عامين. ها العام الاول الديبي والفان كيتسموا عام، وها عام الثاني، وهذا هو العام الثالث. دونك هذا هو العام الثالث اللي غادي نرجع فيه انايا فلوسي ديك الكارونتي ديال 150 وغادي نشري دوك لي 3 ماتيريال ب 100 اللي هي لوبسيون دغاشا. دابا سالينا مع الفيرسمون رياليزي نمشيو ليكونومي ديس سور روديفونس. هنا ليكونومي ديس سور روديفونس كما سبق لي شرحت لكم فيديو اللي قبل ديال ديكيسمون افيكتيف دو كريدي باي. شرحت لكم بلي هنايا بعدا في الديبي ديال لي زاني ما تكونش عندي ايكونومي ديس، هذه اتفقنا عليها. بالنسبه ليكونومي ديس دو روديفونس يعني نشد الروديفونس، القاعده كتقول لي تاخدي الروديفونس وضربيه في 30%. شحال هي القيمه ديال الروديفونس؟ هي 700. دونك 700 نضربها في 30%. شحال من مره غادي نضرب هذيك 700 في 30% مده ديال 3 سنين. دونك العام الاول الثاني الثالث. قلت لكم كيكون عندي واحد الديكالاج بالنسبه للديبي دو بيريود. هاد 700 باش ندير لها ليكونومي ديال 700 في 30% نحطها هنا، وها هي 700 ب 30% نحطها هنا، 700 في 30% غادي نحطها هنايا. نمشي دابا ليكونومي ديال سور امورتيسمون دغاشا. الغاشا يعني ناخذ القيمه ديال الغاشا اللي هي 100 ونضربها في 30%. ولكن فين غادي نحطها؟ واش في الديبي ولا في بعدا في الديبي قلت لكم باش نحطوه ماشي يكونش عندي ليكونومي ديال واش نحطها في فان 2017 ولا في فان 2018 ولا في فان 2019 ولا فين. قالوا لي هما اوبسيون دغاشا لامورتيسمون ديال ديك الاوبسيون دغاشا كتكون لاني سويفونت وغير مده ديال العام. قالش لي لا 2 ans لا 3 ans، قال لي غير عام. مزيان. انا فين عندي لوبسيون دغاشا؟ عندي حتى الاخر اصلا، حتى الاخر عاد تكون عندي لوبسيون دغاشا. ها هي عندي 100 حتى 2019. لاني سويفونت ديال 2017 شنو هو؟ 2019 شنو هو 2020. دونك في 2000 نحط هنا 2020 ونمشي ندير لامورتيسمون ديال ديك الغاشا اللي هي 100 في 30% تعطيني هي 30. وبحال هكا غادي نكون درت ليكونومي ديال سور امورتيسمون دغاشا. كاين اللي يقول لي علاش ما حطيناهاش في 2019؟ ليكونومي ديال دغاشا راه كتكون حتى العام اللي من مورا ما حطيتش ديك الفلوس. انا حطيتها في 2019 دونك حتى 2020 عاد تكون عندي ليكونومي ديالها. متفقين؟ بالنسبه للديكيسمون افيكتيف القاعده كنطبقوها فيرسمون رياليزي نقسم منو ليكونومي ديال سور روديفونس نقسم منو ليكونومي ديال سور امورتيسمون دغاشا يعطيني الديكيسمون افيكتيف. ما كاين حتى شي مشكل. 0 ناقص 0 ناقص 30 يعطيني ناقص 30. 700 ناقص 220 ناقص 0 290. وهادشي راه تنطبقوه على كلشي وغنلقاو الديكيسمون افيكتيف ديالنا. وساليت باقي ما ساليت خاصني نحسب الديكيسمون افيكتيف اكطواليزي ديال كريدي باي. نمشي نحسبو بحال القاعده اللي سبق لي قلت لكم عليها ديال لومبرانت هي كنطبقها في كريدي باي باش ناكطواليزيو هاد الديكيسمون افيكتيف. غنخليو هنا 250 ديال الديبي ما كناكطواليزيوهاش. علاش؟ نعاود نشرح.
حيت انا هادو اللي في لي فان هما اللي باغا ناكtualiزيهم ونجيبهم للديبي. دونك راه سي با لا بين انني ندير هذيك اللي في الديبي ناكtualiزها. هي اصلا ناكtualiزها راسها براسها، ما عندها ما ناكtualiزي فيها، هي اصلا في الديبي عشان نجيبها عاوتاني شي ما كاينش شي ديبي اخر، هي هذيك هو الديبي. نزيد عليها كنزيد وكنقص على حساب لي سين اللي هنا عندي بوزيتيف. دونك كنزيد 490 نضربها في لو طو نضربها في 1 زائد لو طو داكtualisation. لو طو داكtualisation هو 10%، دونك 1 زائد 10% تعطيني 1.1 على بيسانس موان 1. انا عندي ناقص 1، نمشي عاوتاني نزيد عليها 490 في 1 زائد 10% على بيسانس موان 2. هنا ناقص 260 في 1 زائد 10% على بيسانس موان 3. وهنايا 260 في 1 زائد 10% على بيسانس موان 3 ناقص 30 في 1.1 على بيسانس موان 4 تعطيني 1485. واش انا جاوبت على السؤال؟ لا، باقي ما جاوبتش على السؤال. انا يلا حطيت ديكيسمون افيكتيف ديال الكريديبا وحطيت ديكيسمون افيكتيف ديال لامبرانت اللي كيكونسيرن هادوك لي 3 ماتيريال اللي لا سوسيتي اللي عندها فيهم مشكل، اللي باقا ما عرفاش واش تفينانسيهم بلامبرانت ولا كريدي باي. شنو نمشي ندير باش نعرف؟ عندي هاد ديكيسمون افيكتيف اكtualiزي هو اللي كيقول لي شكون غنختار. عندي فيه 1485 بالنسبه للكريدي باي، هنا عندي 1292. الديكيسمون افيكتيف اللي صغير هو اللي كيمكن لي انني نختار واش لامبرانت ولا الكريدي باي. كنشوف اللي صغير فيهم. ديكيسمون افيكتيف اكtualiزي اللي اصغر واحد فيهم هو اللي كنقول راه داك مثلا بحال دابا هنايا هاد ليكا هذا شكون اللي صغير، واش ديكيسمون افيكتيف اكtualiزي ديال لامبرانت ولا ديال الكريدي باي. ديال لامبرانت هو اللي صغير، انا عندي 1292 تماك عندي 1400 وصفر. دونك ديك لا سوسيتي خاصها تفينانسي دوك لي 3 ماتيريال ديالها بلامبرانت. هذا هو الانسب ليها. باش عرفتها انطلاقا من ديكيسمون افيكتيف اكtualiزي اللي صغير فيهم هو اللي مزيان بالنسبه لديك لا سوسيتي. دونك انايا جاوبت هذيك لا سوسيتي وعطيتها داكشي اللي طلبات مني. هي طلبات مني نختار في بلاصتها شكون باش غادي تفينانسي دوك لي 3 ماتيريال. انا جاوبتها وقلت ليها دونك هذيك لا سوسيتي le choix doit porter sur la formule de l'empreinte. خاصها تختار l'empreinte. علاش؟ حيت لقيت الديكيسمون افيكتيف ديالو اكtualiزي صغير من الكريدي باي. كون لقيت الكريدي باي صغير راني نقول ليها راه تختاري الكريدي باي هو اللي يكون شوا فينانسمون اللي مزيان ليك باش تفينانسي دوك لي 3 ماتيريال. وبحال هكا غادي نكون جاوبت على لا كيسيون ديالي واختاريت شكون هو اللي مناسب لو ميور شوا دو فينانسمون اللي مناسب ليها. وخدمنا اول اكزرسيس اول اكزامان واول اكزرسيس في ديكيسمون افيكتيف. نتمنى تكونوا فهمتوا. ما تنساوش كيف العاده تخليو لي لي كومونتير ديالكم الا فهمتوا شي حاجه ولا الا ما وضحتش حاجه مزيان. و بارطاجي لو ماكس باش يستافدوا كاع صحابكم. abonnez-vous et merci et au revoir à la prochaine vidéo inchallah.